بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله الأمين المرسل رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. هذه الآيات من سورة الإسراء في هذا السياق الذي ذكر الله تبارك وتعالى فيه مجموعة من الأوامر والنواهي والمواعظ لعباده المؤمنين يهديهم بها سبحانه وتعالى إلى التي هي أقوم. جاء في هذا في نفس السورة يقول الله تبارك وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كريما. فهذا هو الذي الله تبارك وتعالى هنا أتى بهذه المجموعة العظيمة من الأوامر والنواهي والمواعظ والوصايا التي يهدي الله تبارك وتعالى بها عباده إلى الطريق المستقيم القويم. بدأ الله تبارك وتعالى بالتوحيد والنهي عن الشرك، وختمها أيضا سبحانه وتعالى بالتوحيد والنهي عن الشرك، فإن التوحيد هو ملاك الأمر كله، عبادة الله وحده لا شريك له، هو البداية والنهاية. بدأها الله تبارك وتعالى بقوله: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. ثم قال: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، لا تعبدوا وحده، فهو وحده المستحق للعبادة، إذ هو رب العالمين خالق الخلق أجمعين المتصرف فيهم، ليس له شريك في شيء من الملك سبحانه وتعالى، ولا يستحق أن يسمى إله وأن يكون إله إلا هو سبحانه وتعالى. وكل من دعيت له الألوهية في غيره فباطل. كل من عبد غيره وجعله إله وصرف له شيء من العبادة التي لا تجوز إلا لله باطل، لأنه وضع الشيء في غير محله ظلم. إن الشرك لظلم عظيم، فلا يستحق الألوهية إلا هو سبحانه وتعالى. ثم وصى بالوالدين، قال: بالوالدين إحسانا، أحسنوا بالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. خص الفترة الكبر بالعناية، بأن المؤمن عليه أن يعتني بهم عناية خاصة، وألا يتضجر منهما ولا يتأفف من حالهما، وأن يقول لهما قولا كريما في كل الأحوال. وقال: واخفض لهما، وقال: ولا تنهرهما ولا تقل لهما أف، تضجر، ولا تنهرهما من نهر، كما ينهر ويزجر يعني الصبي الصغير إذا فعل ما يعني يعيب ولا يحسن، فإننا ننهره ونزجره ليستقيم. أما الأبوين فلا، ليس هذا، لا مجال لأن يربيان وأن ينهر وأن يؤمر في حال الكبر، الحال التي يكون فيها حال يعني فقد الذاكرة وبداية الخرف أو الخرف وفعل ما يقبح، لكن لهم لا ينهران بتاتا. ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. ثم قال جل وعلا: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. خفض الجناح المقصود ألا يرفع يده عليهما يعني بسب أو شتم أو نهر أو زجر، لا، وإنما خفض الجناح هنا قال الله تبارك وتعالى: جناح الذل، يعني أن تكون معهما حال كون العبد مع سيده ذليل لهما، أن تذل لهما وتخضع لهما
وتعاملهما يعني بمنتهى التواضع، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. نابعك ودافعك هذا أن ترحمهما، يعني من الرحمة، وهم قد وصل إلى هذه الحالة من الكبر. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ادعو لهما كذلك الرب سبحانه وتعالى بأن يرحمهم الله تبارك وتعالى في الآخرة. قال كما ربياني صغيرا، دين، أنت تفعل هذا دينا عليك، فإنهما قد رحماك. وربما بكت الأم وبكى الأب عندما أصابك مكروه، كان يصيبك أنت وأنت صغير المكروه، فيبكيان لذلك ويشقيان لأجلك ويرحماك ويقوما بخدمتك صغيرا، خدمة التي هي منها تطهيرك وتنظيفك وإزالة النجاسة عنه وإلباسك وإطعامك وشرابك وحملك فكانت ثمها منهما يعني فيما سلف منهما لك أمر عظيم جدا من العناية والرحمة وديت. فكما ربياك وأنت صغير اذكر هذا، والذي تفعله الآن إنما هو أداء للدين الذي عليك نحو الوالدين. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ثم قال جل وعلا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. هذا وعظ عظيم جدا، أي فليعلم العبد أن الله تبارك وتعالى يعلم ما في نفسه، مو فقط عمله يعني الخارجي الظاهري ما يظهر على أعضائه، لا، بل ما في نفسه، ما توسوس به نفسه فربه سبحانه وتعالى أعلم. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. إن تكن عبدا صالحا يعني مريدا للخير فاعلا له ساعيا فيه، فإنه إذا فعلت شرا بعد ذلك وأبت إلى الله تبارك وتعالى ورجعت إليه فإنه غفار سبحانه وتعالى، بعكس أن يكون الإنسان خبيث القلب خبيث النفس. فهذا حتى وإن أظهر شيئا من الصلاح في الظاهر فإن الله تبارك وتعالى يعلم حقيقته. أما إن كنت يعني من العباد الصالحين الذين هم صلحت قلوبهم ونفوسهم، فإذا صدر منك يعني ما يخالف هذا يعني الصلاح ورجعت إلى الله تبارك وتعالى فإن الله تبارك وتعالى يقبل ذلك. فإنه كان للأوابين للرجاعين والتوابين. فالأواب آبى يؤوب معنى رجع يرجع، الرجاع إلى الله تبارك وتعالى يعني الذي يرجع عن ذنبه ويؤوب إلى ربه سبحانه وتعالى، فإن الله غفور له. والمغفرة بمعنى يعني الستر والمسامحة، يزيل هذا الذنب ويسامحه سبحانه وتعالى، وهذا من رحمته جل وعلا. وقد يكون من معاني هذه الآية في هذا الموقع أن الإنسان إذا صدر منه شيء يعني لوالديه ونحو ذلك مما هو مناف لأمر الله تبارك وتعالى، مناف للخلق ومناف للأدب معهم، ولكنه ظهر في حال يعني غضب أو في حال حنق أو نحو ذلك، ثم رجع إلى الله تبارك وتعالى وتاب عن فعلته وأصلح هذا، فإن الله تبارك وتعالى يكون غفورا له. ثم قال جل وعلا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. هنا جاء بعد الأمر بالوالدين الأمر بالإحسان إلى هؤلاء. أولا يعني ذوي القربى، وآت ذا القربى، ذا القربى صاحب القرابة، وصاحب القرابة يعني من له قرابة معك بعد الوالدين الإخوة والأخوات، ثم يأتي بعد ذلك الأخوال والخالات والأعمام والعمات، وهكذا أدناك أدناك. فكل هذه يعني الدائرة المحيطة بالإنسان ممن يمتون إليه عن طريق الأم أو عن طريق الأب، هدول يعني ذوي قرابته. قال حقه، أعطيه حقه. حقه هنا الحق اللي هو أوجبه الله تبارك وتعالى، وقد أوجب الله تبارك وتعالى الصلة، صلة الأرحام، هدول يعني من الأرحام يجب أن تصلهم،
لا تقطعهم. الصلة ضد القطيعة، قطيعة الرحم. والصلة تكون يعني بالسلام والتزاور والمساعدة والمعاونة والمشاركة في يعني في أفراحه وأتراحه والمساعدة، كل ما يدخل هنا في معنى الصلة. وقد بين النبي أنه ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل من إذا قطعت رحمه وصلها، فليست فقط من يكافئك من إخوانك ومن عماتك ومن أخوالك وخالاتك يعني يحسن إليك فتقابل إحسانه بإحسان، لا، وإنما يجب أن تؤدي حقه من الصلة حتى وإن قطعك هذه الصلة المطلوبة. وآتي ذا القربى حقه الذي أحقه الله تبارك وتعالى له. والمسكين، المسكين هو الفقير، والمسكين من المسكنة، وهو كأن من افتقر و يعني يصبح ضعيف الحركة، كأنه ساكن سكون، فكأن هذا اشتقاق المسكين، وهو الفقير المحتاج والذي لا يفطن له في الغالب، وهذا حاله أشد من الفقير المستعلم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس يعني المسكين بهذا يعني الدوار الذي ترده اللقمة واللقمتان، يعني الذي يدور على الناس ويطلب، وإنما المسكين رجل لا يجد غنى يغنيه ولا يفطن له فيتصدق عليه. فهذا الذي يسميه الناس بالطرار، الذي يطر ويظهر ويعرض وجهه للناس ويسأل، هذا قد يكون فقيرا ولكنه المسكين مستور. المسكين فقير ولكنه مستور الحال. ولعل في تخصيص الله تبارك وتعالى له بالذكر هنا لأنه أشد فقرا وأشد حاجة، يعني أشد حاجة من الفقير المستعلم. وابن السبيل، ابن السبيل المسافر الذي انقطعت يعني نفقته وليس معه ما ينفقه ليصل إلى بلده، وقد يكون غنيا يعني في مكانه وبلد، ولكنه في المسافر انقطع في السفر، ضاعت نقوده، ذهب ليت أصابته جائحة وهو يعني في سفره فانقطع. فهذا المسافر يكون في حاجة شديدة إلى من يعينه ومن يساعده. وابن السبيل، وسبني ابن السبيل لأنه كأن السبيل أصبح اللي هو الطريق، أصبح يعني أباه لملاصقته ولزومه لطريق اللي هو طريق الذي هو فيه السفر. ثم قال جل وعلا: ولا تبذر تبذيرا. ولا تبذر، التبذير مأخوذ من البذر، وكأن الفلاح عندما يعني يأتي للزرع فيقوم يأخذ بذور كثيرة وينثرها في الأرض، ينثر من البذر أكثر مما يعني قد يحتاجه، ثم يستغني بعد ذلك عن بعض النبات ويجعل بعضه. هذا حال يعني الفلاح عندما يبذر بذره في الأرض. استعير هذا المعنى لمن يعني ينفق النقود يعني بغير عد ويتلفها هنا وهناك دون أن تكون له مقاصد محددة من كل درهم أو دينار يعني يؤديه. ولا تبذر تبذيرا ما. قد يكون هذا ولا تبذر تبذيرا هذا نهي عن التبذير في أي وجه من الوجوه، وقد يكون هنا وهو في آخر هذه الآية مخصوص بالتبذير في إعطاء هؤلاء، يعني فيكون إذا كان لهؤلاء فلا تعطي يعني هؤلاء إلا يعني القدر الذي هو من القسط ومما يقيم
حاجة هذا الإنسان ولا تعطيه فوق يعني حاجته وفوق يعني مقاصد العطاء. وقد يكون ولا تبذر تبذيرا في أي شيء، يعني على نفسك، على أهلك، على أي أمر من الأمور، لا تضع دينارا ولا درهما في غير محله، بل ينبغي أن يكون إنفاقك قصدا، كما وصف الله تبارك وتعالى يعني عباده عباد الرحمن، قال والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. فهم مستقيمون، أهل استقامة وأهل اعتدال في النفقة، فلا هم مسرفون مبذرون ولا هم بخلاء مقترون، وإنما هم يعني وسط يقدرون النفقة ويسيرون بالاعتدال. والاعتدال هو بمعنى الاقتصاد، مقتصد معتدل، له قصد وله هدف، ولا يمنع المال عن حقه الصحيح ولا يبذره تبذيرا. ولا تبذر تبذيرا. ثم في ولا تبذر تبذيرا جاء الله تبارك وتعالى بجملة بيان أن الله تبارك وتعالى يكره التبذير، قال إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. المبذر أخ للشيطان. إن المبذرين يعني المتلفين مالهم والمنفقينه في غير يعني بزيادة عن الحاجة وفي غير فائدة وفي غير معنى، وطبعا يدخله أول ما يدخله في الحرام، فإن إنفاق المال في الحرام هو أعظم التبذير، ويليه الإنفاق في الحلال بزيادة عن يعني الحد المطلوب، ويليه كذلك يعني إعطاء في وجوه الخير لكن على وجه يعني الزيادة التي لا معنى لها أن يزاد، وإن كان في هذه الأبواب من أبواب الإنفاق المستحب. قال جل وعلا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين، ومعنى أنهم إخوانهم يعني أخوة تلازم، والشيطان متمرد عاتي بعيد عن أمر الله تبارك وتعالى. والشياطين هنا شياطين الجن البعيدين عن يعني عن أمر الله تبارك وتعالى، والذين يأمرون بكل شر، ومن أمرهم بالشر أمرهم بالتبذير. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. هذا حال الشيطان مع الله تبارك وتعالى منذ الأب الأكبر اللي هو إبليس، كفور لله تبارك وتعالى، فقد كفر بنعمة الله تبارك وتعالى عليه ولم يقم بما أمره الله تبارك وتعالى به، وبقيت هذا الكفران فيه. ومن كفرانه عفوا أمره أولياءه بمخالفة أمر الله تبارك وتعالى، ومن مخالفة أمر الله وهو يعني وضع المال يعني في غير يعني محله وفي غير نصابه تبذيرا، وكان الشيطان لربه كفورا. ثم قال جل وعلا وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. وإما تعرضن عنهم، تعرضن عن هؤلاء الذين أمر الله تبارك وتعالى بإعطائهم، هم ذوي القربى والمساكين وابن السبيل. إما تعرضن عنهم لأنه ليس عندك من المال ما تعطيهم، يعني جاءوك وجاء الطلب إليك في وقت ليس في يدك ما تعطيهم. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها، تنتظر يعني فرج الله تبارك وتعالى وإحسانه لك وعطاءه لك، فقل لهم قولا ميسورا، فاصرفهم عنك وردهم عن الطلب عندما يطلبوك بالقول الميسور الطيب، كالقول يعني رزقك الله تبارك وتعالى يعني من غيري، ليس عندي الآن ما أعطيه، لو كان عندي الآن يعني شيء أستطيع أن أساعدك به لساعدتك في هذا الوقت، أسأل الله تبارك وتعالى أن ييسر لك الأمر وأن يرزقك، فيكون هناك قول ميسور يرده به. فمفهوم هذا يعني لا تردهم يعني الرد السيء،
فلا أنت ساعدتهم ولا أنت رددت ردا يعني طيبا عليهم، بل إذا لم تملك ما تعطيهم إياه وكنت تنتظر يعني عطاء الرب تبارك وتعالى لك، فإذا ردهم بالقول الميسور. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ثم قال جل وعلا: ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك. هذه صورة من صور ومثل يضربه الله تبارك وتعالى لحال البخيل. فإن البخيل الذي لا ينفق كأن يده مربوطة إلى عنقه، ومن ربطت يده إلى عنقه وغلت فإنه لا يستطيع أن يخرج شيئا، لأن اليد المغلولة إلى العنق ومربوطة فيه، كيف إذا قيل له أنفق شلون ما يستطيع، مربوطة ما يقدر يفكها ويخرج مالا ليعطيه. فولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك، هذا تصوير وبحال البخيل الذي لا ينفق والذي كأنه قد ربطت يده إلى رقبته. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. تبسطها تفتحها وتنفق كل البسط، البسط كله، بمعنى أنك لا تبقي شيئا معك إلا دفعته وأنفقته. ولا تبسطها كل البسط، يعني بسطها البسط اللي هو يعني فيه اعتدال وقسط. قال جل وعلا: فتقعد ملوما محسورا، يعني إن فعلت هذا قعدت ملوما محسورا. فتقعد يعني إذا ذهب ما عندك كله جلست ملوما، ملوم من نفسه، فقد يتلاوم أنه يعني ضيع ماله وأنفقه. ومحسور من التحسر، تحسر على الحال التي وصل إليها بعد يعني أن أنفق ماله وأتلف ماله. ثم قال جل وعلا: إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. إن ربك الله سبحانه وتعالى، وإضافة النبي هنا إلى الله تبارك وتعالى إضافة تشريف، وأضافه إضافة تشريف وبيان أنه هذا فعله سبحانه وتعالى، رب محمد صلوات الله وسلامه عليه. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء، يبسطه يوسعه سبحانه وتعالى لمن يشاء بحكم يريده الله تبارك وتعالى. وقد يكون هذا البسط لمؤمن وقد يكون لكافر. لمن يشاء ويقدر، ويقدر القدر هو التضييق، يعني يضيق سبحانه وتعالى كذلك على من يشاء لحكم عظيمة من يعني حكم الرب جل وعلا. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. إنه الله سبحانه وتعالى كان بعباده خبيرا بصيرا. فمن هذه الحكم أن هناك من أهل الإيمان لا يصلح له إلا الفقر، ولو أغناه الله تبارك وتعالى لطغى وبغى وخرج عن جادة الحق والصواب. ومنهم من لا يصلحه إلا الغنى، يعني من عباد الله تبارك وتعالى من يعطيه الله تبارك وتعالى ويوسع عليه، يعني لأن هذا يعني خير به وأرفق به ويحميه الله تبارك وتعالى من يعني ربما أنه لو ضيق عليه لخرج، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في من يعطيهم أحيانا: إني لا أعطي الرجل وغيره أحب إلي منه مخافة أن يكبه الله على وجهه في النار. فالله سبحانه وتعالى بعباده خبير بصير سبحانه وتعالى. وقد يضيق على من يضيق من عباده المؤمنين ليرفع درجاتهم وليحفظ هممهم ويجعل يعني شغلهم بما يعني عند الله تبارك وتعالى أولى مما يعني يشغلهم به في هذه الدنيا. لله تبارك وتعالى حكم عظيمة في يعني تقدير القدر على من يشاء والتوسع على من يشاء سبحانه وتعالى. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. والخبرة هي يعني خاصة العلم، يعني العلم بالأمور الخفية، فنقول خبير، فنقول عليم وخبير. فالخبير هو العليم بما يخفى،
فالعليم بما يخفى سبحانه وتعالى من شؤون عباده، الله عليم به سبحانه وتعالى، وكذلك بصير، فكل ما يفعله العباد هو تحت بصره سبحانه وتعالى، لا يغيب عن الله تبارك وتعالى شيء. ثم قال جل وعلا: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق، وكانت العرب تفعل هذا، وتخص البنات كثيرا أنهم يقتلون الأولاد خوف الفقر. الإملاق هو الفقر الشديد. وهذه طبعا جريمة عظيمة جدا، كما في الحديث الصحيح سئل النبي صلى الله عليه وسلم حديث عبد الله بن مسعود: أي الذنب أكبر؟ قال: أن تجعل لله ندا وهو خلقك. قلت: أي عبد الله يقول للنبي: ثم أي؟ ماذا بعد هذا، يعني بعد الشرك؟ قال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تزاني حليلة شهرك. فقتل الولد مخافة أن يطعم مع أبيه، هذه تصوير يعني جريمة كبرى، إنك بتقتل هذا الصغير، هذا تخاف أنه يشاركك يعني الطعام ويشاركك الرزق، والحال أن الله تبارك وتعالى هو الذي يرزقه وإياك، وأنت يرزقك كذلك وإياه، فالله تبارك وتعالى هو الذي يرزق هذا وهذا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاك. الخشية هي الخوف من المستقبل، يعني خاف من المستقبل أن يعني يصيبه الفقر إذا كثر عياله. قال جل وعلا: نحن نرزقهم وإياكم. نحن الله سبحانه وتعالى نرزقهم هؤلاء الصبية الصغار، وإياكم كذلك الله تبارك وتعالى هو الذي يرزقهم. ثم قال جل وعلا: إن قتلهم كان خطأ كبيرا. إن قتلهم، قتل هذه الذرية، كان خطأ، خطيئة كبيرة كبيرة جدا. وإذا كانت الجاهلية الأولى تقتل بعد الولادة، فإن الجاهلية الحديثة تقتل قبل الولادة، وتقتل قتل ذريع. فإن الذي يقتل الآن من الذرية خوف الفقر قتل ذريع، كما هو الآن في بلدان كثيرة من بلدان العالم من الكفرة. يقتل الآن الملايين المملينة في الحمل، ويقتل كذلك بعد الولادة. وكذلك للأسف حتى عند كثير من المسلمين القتل هذا، أنه تحمل المرأة ثم يخشى أن يكون له أولاد كثيرون فيقتل ويجهض هذا الجنين، وهذا قتل. وهذا قتل بعد 40 يوم قتل، لأن هذا نفخ للروح، كما في الحديث: إذا مر على النطفة 40 يوما أتاها ملك فنفخ فيه الروح وقال: أي ربي أذكر أم أنثى، شقي أم سعيد، ما عمله ما أجله، فيكتب هذا. فهذه نفس منفوسة. فإذا قتلها الإنسان، إذا قتلها الأب أو قتلتها الأم خوفا من أن يعني يصبح هذا إنسان ويأكل معهم ويشاركهم الحياة، وأنهم لأجل الفقر فعلوا هذا، فهذا قتل. فقتل الذرية خطأ عظيم، هذا عدوان كبير، وهو قد جاء بعد الشرك بالله، كما مضى يعني في حديث ابن مسعود رضي الله تعالى عنهما قال: قلت يا رسول الله أي الذنب أكبر؟ قال: أن تجعل الله ندا وهو خلقك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تقتل ولدك مخافة أن يطعم معك. قلت: ثم أي؟ قال: أن تزاني حليلة جارك. فهنا الله تبارك وتعالى ينهى عن قتل الأولاد، قال: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. نقف عند هذه الآية ونكمل إن شاء الله في حلقة آتية. صلي وسلم على عبد الله ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.